السلام عليكم، معكم أحمد حسين. إن شاء الله الفيديو ده هنشرح ازاي نقدر نعمل المافلر ده اللي قدامنا، بس بدون البروفريتد بايب. يعني هنعمل زي انلت بايب واوتلت بايب بايب في النص كده في ابزوربنج ماتيريال بس. اوكي، دي كيس تاني هنعملها، يعني جواها تبقى في بروفريشن بايب، بس احنا هنعمل حته الابزوربنج ماتيريال اللي في النص كلها بالكامله، مره بسيدلاب ومره بكونسول. نقارن، نبدا نشوف هل مين احسن مين افضل. تعالوا نشوف مع بعض. وهنحط الفلو ريزستيفيتي ب 4000 ري، وهتبقى جلاس وول. اوكي، يلا بينا ونخش مع بعض على طول. اول حاجه سيت لاب. هنشوف بقى تو كمان سرعه سيت لاب بالنسبه لكونسول. يعني احنا في دي 3 دي طبعا هنشوف الفرق الرهيب، ان سيت لاب سريع جدا في الحساب، مش كمان دقته زي الاكزامبلز اللي فاتت اللي احنا عملناها. نيكست. اوكي، نختار الموديل، هنحط بايب تانية اللي هي الكبيرة، وبايب تالتة اللي هي الأوتلت، فنحطهم هوريزونتال مع بعض. تمام، ماشي. نحط أول حاجة الانسرت نود، وبعد كده الأوتلت، وبعد كده في النص. تمام. البايب الأولانية خلي اللينس بتاعها حوالي 100 مثلا. الدايمتر هيبقى كام؟ 0.75. ماشي، 57 قصدي. ماشي، البايب التانية هتبقى طولها 310، والدايمتر هيبقى 197. أبزوربر ماتيريال، أيوة، جلاس وول، والريفرس سيفتي 4000. تمام. اليونت دي اللي هي الريلاي بير متر، هي نفسها آه، باسكال دوت سكند على المتر سكوير. يعني هما الاتنين واحد عليهم دلوقتي على كومسول. يعني هتلاقيها على كومسول، مش ري بير متر، لا هتلاقيها اسم اللي هي باسكال سكند على متر. ماشي، اللينس هنا هيبقى 100، الدايمتر هيبقى 75. بس كده. نروح بقى على الاناليسيس. هيبقى نبتدي مثلا من 10، وننتهي وستيب 10 وننتهي مثلا ب1250، ونعمل كالكوليت. طبعا انتوا ملاحظين كده احنا مخدناش لغاية دلوقتي دقيقتين، يعني أقل من دقيقتين. ماشي، والريزلتس طلعت معانا اهي. تمام، مفيش أي مشكلة. تعالوا نتفق مع بعض مثلا. ماشي، احنا كده تمام. تعالوا بقى ايه، نروح على كونسول. عايز بس تشوفوا الفرق بقى، يعني لما نيجي دلوقتي نشتغل كونسول، شوف هناخد وقت قد ايه. بس سيد لاب خد دقيقتين، شوف ده مثلا ممكن ياخد مننا فعلا شغل 10 دقايق ولا حاجة. غير الحل يعني بتاعه كان اللي بياخد وقت كتير. اوكي، تمام. نروح نعمل نيو، وبعد كده موديل ويزرد، وبعد كده 3 دي. هنشتغل بريشر اكوستكس. طبعا لو مش عارفين تجيبوها جواها هنا من الاكوستكس، اختار بريشر اكوستكس. ماشي، فريكونسي دومين، نعمل اد، وبعد كده في الاستادي نختار فريكونسي دومين ونعمل done. بعد كده نروح على الجيومتري بسرعة كده، نرسم أول سلندر معانا. الراديوس بتاعه هيبقى 0.057 لأن هو بالمتر، على 2 لأن هو راديوس. الدايمتر بتاعنا 57 مللي، فاحنا شغالين راديوس بالمتر، فتبقى 0.057 على 2. والهايت هيبقى 0.1 اللي هو متر، 100 ملي. وبعد كده تعالى نقفل ده. بعد كده نعمل السلندر التانية. ماشي، هتبقى الراديوس بتاعها ماشي 0.197 على 2، والهايت بتاعها 0.312، والزد 0.1 اللي هي الأولانية. 100. بص بقى على التانية، هتبقى
سلندر برضو 3.057 على 2 نفس بتاع القلت 0.1 بس زادت بقى 0.1 زائد بلس 0.31 فتبقى 41. تمام احنا عملناها كام؟ هي 31 بس وهنا 0.1 مش اوكي مش احنا كده تمام. تمام معانا. خلاص نروح بقى على الماتيريالز. طبعا الماتيريال مفيش ماتيريال حطيناها فهيديني ايرور، فانا طبعا هاد ماتيريال واقول له بيلت ان هات الاير بتاعنا ونعمل اد كومبوننت اد كومبوننت. مش مية مية. نروح بقى بسرعة. طبعا أنا بحاول أسرع على قد ما أقدر عشان خاطر إيه ما مضيعش وقت. تمام. واللاب كمان ما يفصلش مننا يعني. البريشر أكوستكس مش عشان أغير حاجة هنا. بريشر أكوستيك ماشي تمام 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 ماشي. ده كده هو كله على ستريم دومينز. بعد كده نعمل بورت. نختار ده الإلت نسميه إلت. تمام. وننزل تحت نخلي الأمبليتيود 1. تمام مش هنشتغل. لو زيرو مش هيدينا حاجة. بعد كده user defined نخليه circular. نختار هنا inlet نعمل points circle port. نمسح كل دول ونختار الاتنين اللي قدام بعض. تمام. بعد كده نروح هنا نعمل port ونروح هنا نختار ده ونقول له ده اسمه outlet. ماشي. وبعد كده نسميه ونخليه circular نوعه يعني. نختار نقطتين بس نمسح كل دول واخد ديت وديت. ماشي. بعد كده نحط بقى اللي هي الايه الدومين بقى بتاعي اللي فيه الابزوربنج اللي هو ده. ماشي. ونحط الفلو ريزستيفيتي كام بتاعتنا يوزر ديفايند خليها 4000. واحنا قلنا هو باسكال دوت سكند على متر سكوير هي نفسها الريليز بير متر اللي هي في السيد لاب يعني هي زي كده بالظبط او ريلي بير متر. تمام. ماشي. بس كده فاضل ايه؟ فاضل نعمل مش بيلد. ماشي. بس طبعا ده قليل قوي فتعالى نعمله مثلا فاينر. شوف برضو ممكن نحسنه اكتر. اه بيرفكت يعني ده كويس. طبعا ده 35,000 element يعني كبير جدا طبعا. الاستادي هيبقى الرينج بتاعنا من 10 برينج بستيب 10 لغاية 1250. تمام مفيش أي مشكلة. بعد كده الريزلتس أنا محتاج بقى نحسب الترانسميشن لوس على طول. بس ازاي بقى؟ لازم ايه نطلع فوق لو فاكرين في تعريف بقى بسم الله الرحمن الرحيم. ال يعني الترانسميشن لوس والديفينيشن هعمل حاجه اسمها variable واختار هنا باور ان. وبعد كده هنا اروح للاكسبريشن لو مش موجوده. ايوه مش موجود لازم نحل. ماشي مش مهم امسح ده يا عم. مش موجود. نحل الاول وبعد كده نرجع لها. طبعا احنا قدامنا حبه حلوين قوي فتعالوا ايه نحط الشاحن ونسيبه لغايه لحد بس هو نشوف 11:48. ده احنا بقالنا حوالي 5 دقايق بنعمل بس السيت اب. تعالوا بقى نشوف هياخد قد ايه حل ونرجع تاني. السلام عليكم. طبعا الوقت ده فيه غلطة طبعا. بس عشان سبب المشي الكبيرة اللي احنا كنا عاملينها كانت ضخمة جدا وخدت وقت كتير جدا. فوقفت الحل وعملت واحدة فاين بس يعني اللي هو عايز اجيب له كام element 4000 element بس عشان يقدر يحل يعني. ماشي. هو ده الحل بتاعنا. ده الكوست بريشر اكوستكس. ده سام بريشر ليفل. وده ك waves يعني او ذا ايزو سيرفيس. تعالوا بقى ايه نعمل موضوع ال TL transmission loss عشان نقارن. فنروح على ال variables. ماشي. ونكتب باور ان بورتس قلت مش قلت اوتلت معلش انا اسف. اوتلت
pressure outlet. بعد كده الترانسميشن لوس اللي هو 10 في log then في باور ان على باور اوت. تمام. بعد كده results on the blood group frequency hertz TL dB. تمام. بعد كده نعمل global وناخد هنا transmission loss. طبعا لو عملنا بتاع هيقولي مش شايفه دلوقتي، فلازم نعمل study تاني، نعمل compute. يعني حتى لازم نعمل compute مرتين، يعني رخامة حاجة كده يعني. ماشي، يلا استنى كده شوية لغاية لما يخلص ونرجع تاني. تمام، رجعنا. هو كده المفروض خلص حل خلاص. تمام زي ما انتم شايفين ده transition loss. فتعالوا كده ايه نعمل export. فغالبا بنقف هنا. تمام، ونعمل او هنا. ايوه ماشي. we absorb material. نعمل console spreadsheet. ماشي كده exporting. ماشي، تعالوا نروح على SIDLAB text. ماشي، حافظ. ماشي SIDLAB save. طلع اكسل شيت. تعالوا open browse see حافظ. COMSOL. ماشي، احنا COMSOL الأول. بتبقى 10.1 مش عارف ليه، بس ماشي. فنعملها سيف. ماشي، نعمل open browse SIDLAB. ماشي space next finish delete. نعمل file save as browse cell. نعمل save. نروح ماتلاب بسرعة. افتح new script clear all close all calc. ماشي frequency set يساوي XL speed set lab XLSX أول عمود. ماشي B B
ماشي. ده سلاب. احنا كده محتاجين ايه تاني بقى؟ محتاجين ده الفريكونسي، نجيب مثلا ال TL. ماشي. نفس الكلام هنا. كوبي. سي. سي. كونسول. كونسول. طب ايه نعمل؟ بلوت. اس. TL. اس. 9 بتس. 1.5 وول دول. ماشي. سليبل. فريكونسي. هرتز. سي. سي. variable. بس مش هنص. دي بي طبعا ده مش مهم لينا احنا، بس عشان اعرف اقارن يعني. legends. بعد كده او الليجند بتاعنا هنا هيبقى سيدلاب 1D ده الأولانية. وبعد كده كونسول 3D. نعمل سيف. ماتلاب. استنى شوية كده. I think إن كونسول أكبر شوية. ماشي، في مشكلة. TLV C. ممكن الكونسول باين إن في فرق أكبر شوية من السيدلاب، بس الاتنين قريبين من بعض جدا يعني. هو ده. هو ده. نتفق مع بعض إن إحنا عايزين نشوف فين أصلا إحنا عند 1000. عند 1000 عند 1000 وكام؟ 1020. فإحنا آخرنا هنا عند 1020. تمام. لا، 1030. بس ده آخرنا. فباين إن كومسل أكبر شوية. بس ستيل الكونسبت واحد، الاتنين واحد قريبين جدا من بعض يعني. آه. هي الحاجة الوحيدة اللي في كومسل إن إحنا معرفناش اللي هو جلاس وول ولا روك وول يعني. في الأبزوربنج ماتيريال، فدي حاجة ممكن تكون مؤثرة شوية معانا. بس يعني ماشي، إلى حد ما هو كويس جدا. ريزلتس منطقية وقريبة وحلوة جدا. سيد لاب برضه ستيل هو اللي كسبان دلوقتي في الوقت، في كل حاجة. شايفين سيد لاب الكومس خد مننا وقت قد ايه عشان رن بس. سيد لاب دقيقتين بالظبط خلص كل حاجة. I think إن هو كريزلتس كويس إلى حد ما. يا رب يكون الفيديو مفيد، وإن شاء الله ده فيديو أصعب، مسألة أصعب، نقارن ما بين سيد لاب وكومس مع بعض. السلام عليكم.